السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن الهرمونات، بس قبل اي حاجة صلي على النبي ويلا نبدأ. اي حد دلوقتي عايز يبلق او يعمل عضلات ويمشي يتمخطر بيها بياخد هرمون. انت عارف انت بتعمل ايه في جسمك؟ انت عارف ان انت بتلعب في اهم 3 هرمونات في جسمك؟ اول هرمون التستوستيرون، اللي هو هرمون الذكورة اللي بيتفرز من الخصية. يعني لو بتاخد هرمون اعرف ان العملية دي هتقف، يعني هيحصل لها ستوب، يعني هيحصل لك عقم مؤقت. يعني لو معرفتش تشغله تاني يعني لسه معاك العقم وهتاخد علاج ومحتاج ان انت تشغله. تاني هرمون البروكتلين، اللي هو هرمون الحليب، اللي هو بتاع الحريم، اللي النسبة بتاعته بتكون عند الراجل من 2 ل 18%. ولو النسبة دي عليت زيادة عن اللزوم هيحصل لك مشاكل زي التسدي، وملوش اي دور بالنسبة للرجال. تالت حاجة هرمون الاستروجين، اللي هو هرمون الانوثة. ده الفرق ما بيننا وما بين الحريم من الاخر. يعني لو زاد وما رجعتوش للمعدل الطبيعي بتاعه ممكن تقلب عفاف عادي، ما فيش مشكله. زياده هرمون الاستروجين ده بيجيب عقم لانه بيتعارض مع هرمون التست، فبالتالي بيقلل افراز الحيوانات المنويه ويسبب مشكله في الانتصاب. ده غير انه سام على الكبد. اظن كفايه كده، مش محتاج اقول لك حاجه تاني عشان تكون حريص على نفسك. لو محتاج تعمل حاجه زي كده وضروريه، كون ان انت راجل هتطلع على مسرح او ده اكل عيشك، فلابد تقرا كويس وكويس جدا كمان وتدخل العلم في الموضوع، لان العلم لما بيخش في اي حاجه بتنجح، وساعتها هتكون في الامان. بلاش شغل الهبد اللي هو هاخد اي حاجه ومش هيحصل حاجه ان شاء الله. لا، خلي بالك، الموضوع مش سهل وضريبته هو انت.